بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خوتنا زبائن بوتيك ماريا كاع وين ما كنتم، مرحبا بكم. معكم بوتيك ماريا للالبسه النسائية. المحل تاعنا راه في وهران في سيد البشير في البولفار كبير. رقم الهاتف 05 56 17 03 30 07 76 05 85 28. جماعة ال partage، partage راه ناقص بزاف، ما كنتش كاع عاجبيني في ال partage. راني نشوف اللي ربحوا الخطرة اللي فاتت هما اللي ما يبارطاجوا اكثر من اللي ما ربحوش. Alors عندكم الوقت ما باقيش بزاف، زيروا روحكم، بارطاجوا le maximum، بارطاجوا في les groupes. كاين بزاف راهم داخلينها غير commentaire commentaire commentaire، مليح commentaire حقيقة، بصح حنايا نحسبوا ال partage. بارطاجي le maximum وديري ال partage تاعك capture d'écran ورسليه لنا في الواتساب في الجيزي ولا في ال privé. المهم غادي نقول لكم قفطان اللي دخل اليوم فاطن شابين كيما عودناكم، حاجة شابه. راهي كاينه هاد البيجاما دوك نوروها لكم ان شاء الله في la fin تاع الفيديو. نبدوكم بالقفطان اللي دخل évasé تاع بوتيك ماريا اللي عودناكم عليه. ها الموديل الاول في الكلوش، ها voilà toujours كيما عودناكم في خطيفه brillante premier choix، les manches 3 quarts، خدمة عماله في les manches في الصدر. المهم نوصيك غير على بوتيك ماريا، كي تلقي بوتيك ماريا مرحبا بك، شري وانت عينك مغمضين. القفطان تاعنا راه عندنا حصري في البوتيك تاعنا. شوفي ال évasé، كي نقول لك évasé 5 متر تحت، ماشي نقول لك حاجة وكي تجي تلقي حاجة. ال évasé 5 متر تحت. المهم هذا القفطان ماشي مطلص بزاف، ومرحبا بك اختي. و partage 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 partage. هذه la couleur الاولى، عندنا هاد la couleur. شوفوا الموف ما شاء الله، الله يبارك، راه باين ما شاء الله. ها voilà شوفوا ال évasé قداش، هذا ماشي évasé هذا كلوش. غادي نعاود ونقول كي تجي هنا غادي تشوفي الكلوش، ماشي في الفيديو يبان حاجة وفي الحقيقة يبان حاجة. ها voilà ما شاء الله خدمة. غادي تشوفي الكلوش قداش الله يبارك. ها voilà وري لهم كاميرامان، شوفي الكلوش قداش ما شاء الله، cloche cloche كبير الله يبارك. c'est bon ياك ما شاء الله. ها voilà شوفي قداش وسع له le maximum. هذا couleur زوج، كاين bleu gauloise روعه شباب بزاف ثاني. شوفوا ال bleu gauloise شباب بزاف ما شاء الله. كاميرا قدام عندي هنا، ها voilà شو الخدمة. حزامه في الغليظة، حزامه هذه وحدها دير 60 mille، هذه في الغليظة تفيره غليظة ماشي هذيك الرقيقة. cloche toujours حاجة شابه بزاف ما شاء الله. la couleur les couleurs كاع شابين. المهم قفطان عندنا حصري في بوتيك ماريا. شوفوا البوردو الله يبارك. شيرات partage partage commentaire j'aime، partage commentaire j'aime. راني نشوف قلت لكم اللي ربحوا راهم يبارطاجوا اكثر من اللي ما ربحوش. بارطاجي le maximum، الدعوة راهي كاينه. قفطان بديه تاع قيمة وبيجاما ثاني حاجة شابه، راه باين هذا ال modèle. les manches 3 quarts عندكم الخدمة ما شاء الله، قطيفة ولا اروع. المهم قفطاننا راه على وحده يهدر وحده يهدر، كاع اللي جاو عندنا بصحتهم فرحوا كي شافوه وكي قاسوا ثاني كيما لقاو في الفيديو لقاو في الواقع ثاني. ها ال noir تاعه روعه بزاف بزاف بزاف، noir toujours les couleurs تاعه شابين بزاف ما شاء الله. même قفطان يخرج عليه ال motif تاعه في ال noir، ها هو noir بال doré. المهم كي تلقي la marque بوتيك ماريا شري وانتي مهنية. ندخل لكم في الموديل الزوج. خلنا هذا الموديل هذا خدمناه عاودنا خدمناه يا درا ما شاء الله. شوف خدمة كي دايرة، شوف ال motif كي داير، حاجة شابه حاجة روعه، حاجة ماشي مطلصه في السوق. toujours ها نوري لهم هنايا بوتيك ماريا، تلقي هادي اشري، ما تلقيش ربي يسهل عليك، ما تلوميناش من بعد. عندك الكلوش قداش اختي في الفيديو ما تبانش، كي تجي هنا تشوفي الفيديو، كي تجي تشوفي هنا في الحقيقة تشوفي الكلوش قداش 7 متر تحتها. خدمة في les manches ثاني évasé فصاله. هذه la couleur الاولى. شوفوا ال vert تاعه ما شاء الله ثاني كي خارج، شوفوا ال vert ما شاء الله كي خارج الله يبارك. شوف خدمة هنا بالحر، كلشي بالحر، تحت ثاني بالحر، ما يكحلك ما والو. ها voilà حزامه هايلة شابه بزاف ما شاء الله، قطيفة روعه والسومه روعه. سومه كيما نقول لكم toujours سومه تاع كريه. وري لهم كلوش كيما هكا، وري لهم كلوش قداش، ما نجمش نبينها كاع. ها ولا باين ما شاء الله، c'est bon. ها الله يبارك روعه. هذه la couleur الزوجة. كاين ال bleu nuit، شوفوا ال bleu nuit ما شاء الله. جماعه. مش راني نقول لك، ارواحي شوفي بعينك، كما تلقيه في المواقع غادي تلقيه عندنا في الواقع في الحقيقه. ها voilà، الله يبارك قداش من تحت، قفطان شباب بزاف وسومته والله لا ما شاء الله، سومه ما شاء الله. ها البوردو، البوردو الله يبارك راه باين ياك. ها هو الكلوش تاعه، شوفوا قداش كلوش قداش ما شاء الله. ها والله ما شاء الله، هاي لا الله يبارك في البوردو روعه. وعندنا ال bleu gauloise بزاف شباب، ال bleu gauloise بزاف شباب. شيرات partage partage partage، كي تبارطاجي ديري capture، من بعد ما تقولي ليش انا بارطاجيت وما ربحتش، ديري capture ورسلي لنا في ال privé. هاي شوفوا les manches trois quarts، قطيفة بزاف شابه جاية الاستيك. ها voilà قطيفة جاية الاستيك شابه بزاف ما شاء الله. غادي نوريكم ال noir تاعه، شوفوا ال noir الله يبارك، ال noir toujours تبان قفطان الخدمة فيه. عندك ال noir، شوفوا ال évasé قداش، شوفوا ال évasé قداش. عرفتوا نحلها منه شوية ما شاء الله. évasé ما غاديش يبان في التليفون، كي نقول لك évasé évasé cloche، ماشي غير évasé غير في الفيديو ولا كي تجي تشوفيه مرحبا بك. شوف الخدمة في الصدر بالحر، شوفي الكلوش، شوفي غاية الموديل، كي عجبك موديل ديري capture ورسلي لنا نردو عليك. السومه toujours كيما قلنا لكم، toujours نقصوا لكم عندنا. كاين هذا الموديل ثاني خدمناه ودخل البارح عندكم ما شاء الله، خدمنا فيه ما شاء الله. هذا الموديل هبال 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 هبال، هذا الموديل بزاف شباب بزاف شباب. لا غالب مولاه كيما قلت لكم ما يعطيناش بزاف quantité، لا غالب سلعته بزاف عزيزه، سلعته ماشي مطلصه، c'est-à-dire تلبسي وحدك، تلبسي وحدك. عندك غير كلوش قداش، عندك غير كلوش قداش. ال bleu gauloise، ها البوردو ما شاء الله روعه شباب بزاف. حزامه تاعه في الثقيلة كيما عودناكم، فصاله قطيفة كلشي شباب فيه الله يبارك. شوفوا ال noir تاعه كي خارج، شوفوا ال noir الله يبارك كي خارج. يا درا كاميرامان طيب معايا. ها بوتيك ماريا toujours toujours boutique ماريا. هذا la taille trois، هذا يلبس ما شاء الله حتى 56. عندكم قداش يلبس هذا القفطان من M L XL 2 XL 3 XL، لباس ما شاء الله. شوفوا الموف، شوفوا الموف، شوفوا الموف الله يبارك. نعاود نقول لكم قطيفة وال cloche، ال cloche كي تجي تشوفي الكلوش في الفيديو ما غاديش يبان لك، بصح كاع حاط وراه باين ما شاء الله، بصح كي تجي تشوفي كثر على ال mauve. ال bleu nuit تاعه روعه بزاف، هبال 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 هبال. partage commentaire j'aime، partage commentaire j'aime. راكم ناقصين في ال partage، ماكمش عاجبيننا كاع. غادي نوريكم ال vert تاعه روعه ثاني، ال vert تاعه la couleur اللي تمشى لنا بزاف ال vert. ها voilà les couleurs تاعه كاع شابين، بصح ال vert بزاف شباب. شوفوا ما شاء الله، ها voilà راه باين غاية الله يبارك. باش نعاود نحلها لكم هاي باش تشوفوه. ها voilà شوف ما شاء الله قداش من تحت. شوف هذا كي تلبسيه يجيك بالسيف عليه. هذا الموديل شباب بزاف ثاني. غادي ندخلكم في deux panneaux، هذا كل خطره نخدمو منه. شحال دخلوا فيه les couleurs شابين. عندكم هاد la couleur كي دايرة، هادي ما خدمناهاش هاد la couleur، هادي la couleur راهي دايرة حاله. غادي نحل ال évasé من تحت. ها voilà عندكم la couleur كي دايرة. شوف الخدمة ما شاء الله، خدمة 3D toujours boutique ماريا. ما تلقيش بوتيك ماريا ما تشريش الله يبارك. شوفوا كلوش قداش، شوفوا كلوش قداش، كلوش ما شاء الله. فصاله c'est bon ياك، فصاله كلشي باين فيه. عندكم هاد la couleur ثاني ال vert روعه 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 روعه. هذا بغاو يقلدوه الله غالب ما خرج لهمش، حنا عندنا toujours الاصل. شوفوا ال évasé قداش، شوف غير ال évasé قداش الله يبارك ما شاء الله شباب بزاف. شوفوا البوردو خدمناها في couleur foncé عليها، هذه couleur جديدة خدمناها وعندك ما شاء الله، عندك الله يبارك قفطان روعه. هذا سموه deux panneaux، كي تبغي تسقسي قولي لي deux panneaux نوريلك، شباب بزاف ما شاء الله. وعندنا هاد la couleur ثاني جديدة ما خدمناهاش، ال vert. ال vert bleu عندكم ما شاء الله. قفطان هبال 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 ما شاء الله. partagez partagez، ماش باقي بزاف، باقي يا ربي 14 يوم 15 يوم. partagez le maximum تربحي معنا قفطان. بصحتك اختي، مرحبا بك. كاين هاد البيجامات، نروح تشوف كاميرامان. كاين هاد البيجاما هادي chauve-souris، راهي دايرة حاله في الفيسبوك، هايلة شابه بزاف. اما les couleurs تاعها غادي نوريكم غير شوية les couleurs تاعها. هايلة في ال noir، شوفوا كي تجي دايرة، تجي chauve-souris هايلة ما شاء الله، شابه بزاف. خيط هذه تاع خيط حرارة، سروالها يجي collant slim. شوفوا السروال كي يجي داير، اولا سروال، اولا سروال يجي collant slim رايح الادان. وها ولا هايلة، شوف هاي وري لهم كاميرامان، وريها لهم باينة ياك، c'est bon. هايا فيها la couleur هذه، فيها ال beige chauve-souris، هذه فيها لبسه شابه بزاف ما شاء الله. وفيها ال marron هاي باينة ياك، وفيها ال vert، ال vert فيها خدمة شابه. اروح اوريها لهم ملبوسه كاميرامان. هاي لهم ملبوسه شابه بزاف الله يبارك ما شاء الله. هاي لا في المانكا، هاي لا كي تجي دايرة تجي كولون، فيها لبسه شابه. وعندنا هذه تاع الميكي، هذه في الترك، هذه في الترك في الحاجة نقية، c'est-à-dire presque original، حاجة نقية شابه بزاف. المهم partagez le maximum. مرحبا بكم، بوتيك ماريا يحييكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.